ان شاء الله البارتي هذه ماهيش فلو، وكان فلو سامحوني بالحق على خاطر عندي مشكله نتاع كابل في لاباري، ليكرون صغير ما يعملش ميزو بوان وحده الاوبجيكتيف اللي عندي، دونك لازمني نوسع بالي وتوسعوا بالكم معايا حاسين بريف. دونك خاطر صارت لي في الفيديو الاخرانيه صورت لكم فيديو جيت باش نهبطها نلقى الديبي فلو والفان فلو، حسيت قعدت جوست الوسطاني اللي انا نجم نتحكم فيه. ان توكا اليوم كيما تراو دونك في كوجينتي بون ورايا الباب، لما حاله حبيت ناخذ البارتي اللي من غاديكا باش تفهموا لينا في الكوجينه، اما على الاقل جيت البارتي اللي من غاديكا هكا ظليم شويه، قلت يا برا خلينا نعمل فاس للواحد، قاعده نحاول ديما باش نحسن الكاليتي وديما باش تجي ضاويه خير وكل شيء، وباش ما يجيش وجهي فلو كيما قلت لكم. دونك اليوم باش نعمل تنظيفه للكوجينه. اليوم الطقس صباح بارد، انا الحقيقه كي يبدا الطقس بارد نبدا نحاول جيت باش نعمل غرام ميناج للدار، وفيك عندي نهايرين ملي عملت غرام ميناج كيما نعرفين حكيت الدنيا كل شيء. اليوم قلت يا جي هي الكوجينه ماهيش مسخه برشا، خاطر الروتين هذايا نعملها مره في الشهر، وكل يتعدى فريمون شهر من زمان نضيفه الكوجينه تبدا تلقلقان، تتعدى شهر من زمان تعود لها، حسيلو كلي الكوجينه ديما نتاعكم مرتوبه ديما نظيفه ما تشدش وسخ. دونك واش قلت يا ربي، دونك قلت خلي نوريكم الروتين نتاعي كيفاش انا ننظف الكوجينه، شنو اللي نعمل. انا ماشي دي برودوي من الشارع خاطر جربت برشا دي برودوي، فما ان ميلونج اللي وليت نعملو دوبي ان سيغتان مومون، نعرف فازت الخل وكل شيء، هذا سا ميلونج جديد غسيت هكاكا وحدي هكاكا استنبطت على حسيلو. قلت خلينا نوريه لكم نظفوها افيكاس على الاخر، نعمل بها الميكرووند، نعمل بها الغاز، نعمل بها الفريجيدير، نعمل بها الباب حتى نتاع الشارع ساعات نتاع الدار نحك بها بالبروسه دون وكل شيء. حسيلو نخليكم مع الميلونج باش تشوفوا لي زانغريديون ونرجع لكم. دونك فوالا يا جماعه هما لي زانغريديون حضرتهم. دونك اول حاجه باش نبدا بها هي ناخذ بيبزا كيما هكايا، بيان سور تبدا فابوريزاتور. انا دابوزا هذيا كانت فيها النسري، حسيلو شريتها مره هكا فيها النسري، حطيتها على جنب وزدتها الفشفشه هذيا. دونك هنا عندي مغرفه كبيره نتاع بيكربونات، دونك بيكربونات دو سود. هوني عندي مغرفه كبيره اومو، تنجموا تستعملوا زاده البرودوي ليكيد نتاع الغسالين المعمول. هوني عندي 4 كيس جافي، دونك كيما تراو استعملت كيس نتاع تاي هاكا ظاهر الكبر نتاعو، واستعملت الربع نتاعو ابوبري يجيو اونتر 5 à 6 كويير كبار نتاع ميك اب. ماما وهنا استعملت شطر كيس كبير نتاع ماء كيما تراو، انا زايد شويه هو الكيس لمحله، اما مانيش باش نستعمل الكل، باش نستعمل الشطر نتاعو هكا هاو الشطر نتاع دبوزه هذي مامي. وخديت شطر قارصه اللي هو سيرمون انتي اوكسيدون باغ اكسيلونس، باش نعطيكم الساعه اول حاجه الغول نتاع كل برودوي. لومو اول حاجه للتنظيف خاطر ينظف يرغل بالكدا، سورتو باش تنجموا تحكوا بيه. دونك الغاز الفريجيدير، انا راني نحب الرغوه ونحب نحك الحاجه، ما نحبش الحاجه اللي جوست نمسحها مسحه، دونك نحب نحك الحاجه بالكدا. البيكربونات دو سود معروف يبيض يعطي معناها بريونس زاده، هو القارص هو ان انتي اوكسيدون. نعرف برشا تستعملوا الخل الابيض، تنجموا تستعملوا الخل الابيض، انا كيبدا عندي خل ابيض الحقيقه نتاع تمليح ولا خل ابيض بصفه عامه نستعملو، ما يبداش عندي كيما توا نستعمل شطر قارصه. الجافيل زاده سي ان انتي اوكسيدون انتي ديزانفيكتون، سورتو انتي ديزانفيكتون. والماء بيان سور باش ما تصيرلناش حاسيلو تفرقيعات هكايا وفازات، دونك نزيدو معاهم لازمنا نخلطو شويه ماء حاجه ليكيد اللي باش نخلطو بها وكل شيء. دونك اول حاجه باش نبدا بها لهنا باش نجي ناخذ الماء نتاعي، دونك باش نصب ابوبري. دونك هنا جوست ناخذ نسيت حاجه، نسيت اللي انا لازمني نسيت اسمه هاني توا، لازمني شو اسمه هذا صدقوني نسيت، قولوا لي في لي كومونتير حسيت هذا نسيت اسمه. بريف دونك نصبوا الماء، دونك ابوبري كيما قلت لكم الشطر نتاع الدبوزه. انا دبوزه اللي عندي صغيره، عملت لكم كونتيتي نتاع دبوزه اكبر شويه، انا دبوزه 4 لتر هذايا، دونك دبوزه اللي عندي صغيره، تنجموا تستعملوا دبوزه ما اكبر شويه كان عندكم. دونك قمع فوالا قمع. دونك باش نزيدو لومو اللي عندنا، ولا كان عندكم كيما قلت لكم ان برودوي
نتاع ليكيد معناها كيما البريل ولا حاجه. دونك باش نزيدو فوقهم الواحد بيان سور ما تخافوش في القمع خاطر كي باش نصب الجافيل باش يهبط الدنيا الكل. فوالا باش نزيدو الجافيل دونك اول حاجه نبدا بها هي نحط حاجه تقصر لي الوقت، ما نكذبش عليكم، فيلم، نحط موزيكا، نحط اي حاجه. ومن بعد بيان سور نتعدى ديريكتومون للميناج. انا كي ندخل الكوجينه كي يبدا الغاز ماهوش نظيف نبدا على اعصابي، نحس روحي كأني مازلت ما قضيتش في الكوجينه. دونك اول حاجه نبدا بها هي تنظيف الغاز، ننظفو مليح الساعه ونخليه يتنفخ، ومن بعد نعاود نرجع له باش نمسحو. نحس اللي انا بديت قاعده نقضي في الكوجينه وقت اللي الغاز يبدا نظيف، ما نعرفش علاش هكا تخمي. بعد 15 دقيقه بالضبط نعاود نرجع له كيما تراو. دونك هذيك خذيتها من كارفور، عندي مده ويظهر لي ما خذيتهاش من تونس، خذيتها يظهر لي من الجزائر كان صدقني ربي، اما موجوده تلقاوها في كارفور. خذيتها يظهر لي من كارفور في الجزائر، يظهر لي حاجه كيما هكايا ان توكا. ما خذيتهاش من تونس. توا ذكرت معاكم اللي انا هذيك ما خذيتهاش من تونس. دونك نتوما تلقاوها نورمالمون تلقاو حاجه شيتا في دون لو ميم ستيل. انا الحقيقه نحسها تري افيكاس للمعون، للطناجر الكبار، للغاز كيما تراو، للحدده هذوكم تاع الغاز نحك بيهم وكل شيء، نحك بها فريمون تعاوني على الاخر خاطر حرشه على الاخر وكاليتي طياره على الاخر نتاعها دو فاسون بالحق. معناها ملي خذيتها مانيش ندمه، عندي عامين حاسيلو كيما تراوها انتاكت مازالت تحك لي وكل شيء. دونك بيان سور ما ننساوش ديما باش نشلو مليح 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 مليح. دونك هوني عندي استوس فريمون باش تبهتو فيها البنات، باش تراو ديجا قداش عندي اللحود نتاع الريوس نتاع الغاز جميع يكحلولي. باش نقول لكم علاش، على خاطر القارص سي ان انتي اوكسيدون ديجا وينحيك الزيوت من اي بلاصه. دونك انا شنعمل اول حاجه نبدا بها نجي ناخذ القارص ننفخ به كيما ريتوني هكا، كنحك به معناها الحاجه، ومن بعد ناخذ سوا شيتا سوا بروز كيما ريتوني، والا ناخذ تو سامبلومون ناخذ حتى حكيكه نتاع معون ونحك بها الريوس وكل شيء. بيان سور ما ننساوش باش ديما نحطوا حاجه هكا منشفه، والا قشره نتاع مخده قديمه عنا، ولا منديله كبيره معناها وكل، باش ديما نشفوا فيهم خاطر الريوس نتاع الغاز هذوكم راهم يصدوا ويكحالوا وزديت فيهم معناها يولي يخرج من بعد هكا في ماتيغ في الغاز خايبه والكل. بعد نتعدى بيان سور للكوجينه. انا راني نهار الجرون ميناج نتاع الكوجينه نفرت الدنيا الكل، الغزال نجبد ورا معناها ورا الفريجيدير، معناها فريمون جرون ميناج على بزو معناه كيما نقولوا بلغتنا. واني باش تراو ديما عندي ان تورشون هذيك راهو فينا المستم معناها سي اون سيرفييت قديمه عندي استغنيت عليها ما نكذبش عليكم، خاطر انا في الكوجينه نحس الحاجه الوحيده اللي تنشف لي سورتو البلايص هذوما معناها الخامه والكل نتاع الكوجينه. الحاجه الوحيده اللي نحس المنديله ديما تخلي التشييبه، تخلي البلاصه مبلوله شويه يحب لها باش تشيح. انا المنشفه نحس ترجع البلاصه تلق ديجا. وبيان سور كما قلت لكم نستعملوا نفس لو برودوي، هو نفس معناها الخلطه اللي عملناها هذيك ننظفوا بها البلايص الكل، الفريجيدير ننظفوا بها ورا الماعون ورا الماكينات، نحيو الدنيا الكل فريمون تعاوننا باش ننظفوا بها الريوس نتاع الغاز، ننظفوا بها الغاز الدنيا الكل. انا عندي كيما تراو لي بلاكار مالوغوزمون ام دي اف، دونك نخاف منه الام دي اف راهو يخوف برشا. دونك دو بريفيرونس ما تبلوش بالماء نتوما غزاينكم زاده كيف انا كيما ريتو اللي في يدي هذيك خذيتها عندي زاده كيف اكثر من عامين، خذيتها للغزاين كيما هكايا باش ننظف بها البلايص اللي معناها ما يستحقوش ماء ولا الحاجه اللي جوست نتاع غبره. فريمون تري افيكاس. البنات تلقاوها الغون هذيك في لي غران سورفاس والا في ماغازان جينيرال في مونوبريز دا موجوده. بعد بيان سور نرجع معوني نظم دنيتي ما نخلي حتى شيء. وجاء وقت الفريجيدير
فريمون الخلطه اللي وريتها لكم هذيك باش تبهتوا فيها في الفريجيدير. باهي يا جماعه دوك انا هنا بحذا الفريجيدير كملت نظفتها مسحتها شيحت عملتها الدنيا كل بنفس الخلطه اللي وريتها لكم. دونك نظفت بها الفريجيدير زاده. دونك لهنا شنو اللي باش نجي نعمل؟ عندي باكو دونك سكر فاني. كل شهر نضحي بباكو سكر فاني ولا بكيس حليب دونك للبلايص اللي تعرفوا فيهم ريحه الماكله. انا باغ اكزومبل عندي مشكله تكسر لي الباك نتاع الخضره. دونك عندي عملت دي كيما حسيتو كيما لي كازي هكايا كي القجرات هكا حطيت فيهم الخضره وكل شريتهم من كارفور. دونك شنعمل؟ سواء نجي شريتهم هما فوق هما بالضبط يعني نحط باكو سكر فاني باش ما يخرجليش الخضره تخرجليش. دونك يا جماعه عاودت رجعت لكم باش نوريكم الفريجيدير كيفاش نضاف. دونك فوالا دونك عملت لها تنظيفه باهيه حسيلو من بعد نشفتها. دونك نشفتها بالمنشفه كيما وريتكم. دونك ديما نستعمل ان تورشون ولا منشفه نظيفه هكايا. نبدا من الحاجه الوحيده نحسها بالحق تنشف ديما ناخذ منشفه قديمه باغ اكزومبل ونستعملها في الكوجينه هي نحسها تنشف بالكدا. دونك فوالا باكو سكر فاني كيما ريتو والا نعوضو بكيس حليب كيما قلت لكم. دونك نحس بالحق معناها الريحه تتنحى كومبليتمون نتاع الفريجيدير وما تضربي فيش ريحه جمله معناها تولي وكل. دونك فوالا هذه هي كانت الطريقه نتاعي معناها كيفاش ننظف بها الفريجيدير نتاعي. كان تحبوا نتوما على طريقه اخرى معناها كيفاش ننظف كيفاش بلوتو ننظم الفريجيدير نيزيتي سورتو با. انا التنظيفه هذه ديما نعملها مره في الشهر قبل ما نقضي قضيه الشهر ولا قضيه جمعتين هذيك اللي نقضيها. دونك الكبيره نتوما كيما قلت لكم نيزيتي سورتو با باش تقولوا لي ان كومونتير كان تحبوا نعمل لكم اون فيديو سبيسيال رونجمون تاع الفريجيدير. توا يا سيدي كي بنسيدك جاي وقت الروسيت باش نعمل لكم روسيت نتاع خبز بنينه وسهله ما عندكمش فكره. كتبت لكم جوست المقادير. باهي البنات فما حاجه نحب نقولها لكم اللي الفيديو هذايا صورت على برشا ايامات معناها للبنات اللي باش تقعد باهته كل مره ترفيه بمريول راني صورت على 3 ايام. دونك بالحق كل مره بمريول خاطر كل يوم نبدل حوايجي معناها وما نقعدش بنفس المريول بيان سور. دونك لهنا كيما قلت لكم الغوسيت سهله برشا. المقادير اللي حطيتهم لكم كيما هما فولي ريسبكتي جوست. اذا كان قعدتوا ناقصين ماء حسيتوا البات معناها مش باش تجيكم كيما باش نوريه لكم في الفيديو من بعد. دونك نتوما اش تعملوا تزيدوها جوست شويه ماء دافي في بلاصه الحليب ولا تنجموا تزيدوها حليب في بلاصه الماء. دونك نتوما وكيما تحبوا. انا الحقيقه نعمل كيس حليب دافي عليه شطر كيس ماء الاكثريه مع معناها هذيك الكونتيتي اللي ديما نستعمل عليها على 500 غرام دو فارين. دونك نخليكم مع الفيديو
باش تشوفوا جوست البات كيفاش باهي. قبل ما نحط لكم الفيديو ونوريكم البات نحب نقول لكم اني لهنا راهو باش تحطوا كل شيء على بعضه. الوغ لا كل شيء على بعضه معناها ما كومش باش تستحقوا لا تعملوا الفارينه في الحليب وحدها لا حتى شيء. دونك كل شيء كعبة العظم الفارينه الحليب كل شيء باش تحطوا الملح والزيت والسكر الدنيا الكل مع بعضها. حاجه برك ننصحكم فيها انكم تبعدوا الملح على الخميره هكا، تحطوا السكر فوق الخميره وتبعدوا من بارتي اخرى معناها فوق الفارينه تبعدوا الواحد. نخليكم توا الملح سامحوني، خليكم توا مع التصاور باش تفهموا اكثر البات وتراوها. دونك يا جماعه حبيت نوريكم جوست لا تكستور معناها كيفاش تبدا. دونك كيما تراو فيها التكستور لازمها تكون طريه كيما تراو هكا، ريتوها ماهيش تتلصق. ريتو كي دوا صوابعي نظاف معناها ما فيهمش عجينه، يلزم العجينه تجي طريه تتجبد اما مش معناها ماهيش يابسه. معناها ما فهمتش كيفاش نفسرها لكم، اما ان توكا هاكم تراو. حبيت نوريكم التكستور كيفاش لازمها تكون، مهم تكون طريه على الاخر من غير ما تلصق في الصوابع. ماهيش كيما نتاع مش اليويو بلوتو، مش كيما نتاع الفطاير، مش كيما نتاع الفريكاسي. دونك ابوبخي التكستور هكا معناها التكستور اوكي. فهمتوني نورمالمون فهمتوني. رجعت لكم بعد بساعه يا جماعه ما شاء الله تخمرت العجينه نتاعي كيما تراو فيها. توا باش نديغازيها. بسم الله. فوالا دونك ديغازيتها. دونك توا باش نجي نعملها سو فورم دو بول. باش ناخد عندي ان بلان دو ترافاي بروبر. دونك باش نجي ناخد كل بول كل وحده باش نعملهم دي بول ماهمش كبار برشا. ومن بعد باش نقول لكم قداش ابوبخي حطوا لي 500 غرام. ريحتها بنينه العجينه باهي. انا كيما تراو هي توا ما تلصقش، اما باش نحط شويه فارينه باش من بعد جوست نشكلهم. هي ما تستحقش برشا فارينه في التشكيل، اما جوست شويه برك باش نحط في البلان دو ترافاي باش ما يسقوش كيما تراو فيها. دونك شكلتهم سو فورم دو بول. لي بول ماهمش كبار برشا كيما تراو خاطر مازالوا من بعد باش يزيدوا يخمروا، باش نخليهم شويه يزيدوا يخمروا يطلعوا شويه وباش نحطوهم في الكوجه باش يزيدوا يتحلوا اكثر. دونك دو بريفيرونس قد ما تصغروا في الكبر خاطر هما سي دي بتي بان معناها ماهمش دي بان كبار. تحبوا تخليوهم كيما هكايا وجوست تطرحوهم هكايا شويه في البلاطو نتاعكم. انا نلقى ما عنديش بابي دو كويسون دونك باش نحط الومنيوم في الطبق جوست ايستوار ديجين هكا معناها على الطبق وكل شيء باش نحطش مني للطبق. وباش نشكلهم كيما قلت لكم كعابر كلهم كيما هكايا. ومن بعد نقول لكم قداش حطوا لي من كعابر ونرجع لكم قداش من كعبوره معناها. دونك حبيت يا جماعه نوريكم كيفاش نشكل بالضبط الكرات نتاعي يدهك بالفارينه سامحوني. دونك ناخذ كل كعبوره نقصها وحدها، نقص معناها اون بول ومن بعد نجي نقرصها هكا معناها في الوسط تتقرص كيما كيل واحد كيل حسيلو نسيت اسمها تتقال كيل قرصه حسيلو ولا كيفاش تتقرص هكا تتقرص معناها باش تتلم العجينه بزوز يدينا لا فرق يد وحده ما نجمتش. دونك تتقرص جوست معناها البول باش تبدا مزيانه هكا ها. من بعد نقلبوها ونحلوها نعملو لها ان فا اي فيان بيدينا هكا. كي تتشكل هكا على جنب ومره الفوق دونك تجي البول مزيانه على الاخر. من بعد كي تسيب معناها الخبز نتاعنا يولي مزيان. ريتوها دونك لين تتحل وتولي كيما كعبة الفركوش بالضبط. دونك نحطها في الطبق نتاعي نخليهم توا. دونك شنو نوريهم لكم ابوبخي. فوالا حطولي الطل حط لي 16 كعبة. دونك انا دابيتود باش نعمل نخبي منهم في الكونجيلاتور
وقبل بليله ولا كل صباح نخرج كعيبه قبل مثلا ساعه من زمان الايات نعملوا فيها فرomاج ولا نعملوا فيها كل مره نعملوا نوتيلا ولا نعملوا حاجه ونخبيهم. تو باش نغطيهم باش نعاود نرمي عليهم الغطاء نخليهم يرتاحوا ربيع ساعه من زمان. حليت الكوشه اونتر طون انا حطيتها 170 خاطر الكوشه نتاعي قويه شويه نحسها ساعات نحطها 160 170 تو حطيتها 170. انتوما تنجموا كان كوشتكم مش قويه تحطوها 180 دوغري. انا كما قلت لكم مش نخليهم ربيع ساعه من زمان يرتاحوا. ومن بعد باش نوريكم كيفاش باش نعمل لهم العظم والحليب ونسكافيه شويه نخلي نركضهم وباش ندهنهم من الفوق. دونك نعاود نرجع لكم جوست ابخي. لهنا دونك عندي جلجلين باش نجي نرش عليهم شويه جلجلين باش نعمل كعبات بالجلجلين. هنا عندي القلوب نتاع القرع دونك لي غرين دو كورج كعبات باش نحط عليهم دي غرين دو كورج كيما هكا. ولهنا عندي سينوش كعبات الاخرانيين باش نحط لهم السينوش. ريحتهم بنينه ووجههم منظرهم مزيان. انا هاو توا حضرتهم باش نحطهم في الكوشه بوندون 15 مينوت ونعاود نرجع لكم نوريكم سكو سا دو. فوالا يا جماعه هذه كانت الغوسيت نتاعنا تاع اليوم. دونك ما شاء الله جاو حاسيلو تبارك الله جاو دي بان بريوشي تريين على الاخر. شوفوا الدخلاني نتاعهم سورتو فريمون يذوب في الفم تالمون سي موالو. الوغ لا ننصحكم بالحق باش تجربوها الغوسيت الي جينيال بالحق. غوسيت ياسر بنينه لفطور الصباح ليكم ولا لصغيراتكم باش تلقاو هكا ما تعطيوهم في وسط النهار. والا ساعات حتى غوسيت في الليل تنجموا تعملوهم اون غران فورما دي ساندويتش ولا حاجه. ان شاء الله الفيديو هذه عجبتكم. كان سو ستيل دو فيديو فوز انتريس نيزيتي سورتو با. انا مبقى لي كنقول لكم ردوا بالكم على رواحكم. ربي ان شاء الله يديمها نعمه وباي باي.